حديراتكم يا تا جميريا زنورك مصحف لو من دغنا كافتا دقارصكوا تفصلاي حدشتن زخونكم تا مصحف ارستا بفطاري تتعدلكو فتنا يزبل دراسيت حفتنا مدينة جبر مسكل جبر ماريام يا تمسعف كمزي ناي نبر قدامي منستر ملس عينت حصير خمزي يقوموا ناي ملسون من حزي بالله معصو نادا مصحف حقኛ زانتايو فتنا ونيبل او شو فتنا ازبالو فتاري تعدلكو فتنا اذا لو شو فتنا ترايزو حقኛ زانتا مخانو يزبر اوريجينالي ود هاجر امريكا بشحن شعات ميتن 95 عام مرات فرنجي كان تحتم يزارب يا قصر مش معرف حدا حلفه مأتوي على نقلتنا بينا لما انتي معرف حدا من دولكم كفل حدا معرف حدا زي تمنوى قل عنت زي تمنوى قل عنت تاريخي كاب مخنشاب زفلنكو كاب مسارتي كل عليلي كمتي ابتوانتي زنبرن حزون مليئو يتفن ባህሊ مستولدكو اب شوعي معلتي تخنشيله عدي اب لعلتي وحلنا صدقتن حياويتن اول منبرا ايرسعني كساب 6 عامتي مقور فقري ولاديتي رخيبه تن قدامو 6 عامتي فقرن حاليوتن ولاديتي كي تفليني زحلفكون سلازغنا نعي ازين زحبسان فولياتن نيرن دهريو غنا بهندمتاوي موت بتازفتو عدي كله سينيو ابتي عشل ادمي فقرن حاليوتن ولاديتي ازيو اقداسي ابز نبرن اوان اموغعا بهندمت نحوار وقت في الليل انتلا نعي كسرو زي كل كبيد حزن نيرو سلازغونا بحلناي شعو مسعى مويتا سجايجنا كله اتي اللوز بحال شجرن مكران فتنان كحلف اب عالم تاريفو بعدما نعبه ابز مساخ اللوان كنتي زتنغرني غنا بهصاني كابز خف حدغا امليتي ادي اطيقا سعاميت بيتكريستيان بمنبرا حدا نبهو كل شعناب اتسعمو بيتكريستيان ابز خلت اللوان سراحتنيا غزانا نعي اب حقا حزيلا انجران مسنكات لعلن تحت الكتبل انتلا بهندبت كاب حقا شتت الى نابتي غاري حوي سلازودقو قوسل كيلي اتوصلي نمدحان لعلي حد عمتن فراغان كاب موسادو لعلي بسلاة تقصلي حزون انتقنا مذكرتاي بينو اب حقين رأسين تشكيميو انبر علخو نقرأ ما قلتكم انا بسلاة للنابزي لذا كان نقرأ شوار انا نسدراي مبل شرشيتي ولا دومي افتعشان عدمي مسعبيتي موقعن كمو مامسيكا مزرابن امنا يحبو سنيني تاريخن تولدن مفلات زقبروز نوركو سعري مداركتي اي نبرو كابتي تبقيسة ادي انا كابتن كلهم زولدتهم تشعت دقا استفلو خمخاني دقاقيما بفقري تقلص اللي زنبرت قالات يرسو ادين عي زيادة حليلين تقدس اللين حزون زقرمني بزعباين توقع دس يولا من باروي عباي سبت كون يا بزبل قربا بتنان ازمادنا نون كي ترفو بتنكا كحزنن كحبحونن كاب ملباون الحريت لا يتفلت لمن دونا لك
ካሜራ ስተራቱ ይቅንስ መሓሉ ላይ እዛ ይበሳዓውን ብዙሑን ገና ጽንዓት አይገበርኩ እሺ ወላኳ ሙሉ መዓልቲ ብብርቱዕ ስራሕ ዝተጸመረት እንተነበረት ኩሉ ሻዕና ዝኸውን ጊዜ ሲኢና ኣይትፈልጥ ኣብ ዓድና ኣቦይ ካብቶም ሃፍታማት ዝበሃሉ ገባራት ሓደ ብምንባሩ ኣብ ትሕቲኡ ዘስርሖም ብዙሓት ኣገልገልቲ ነይሮም ብተወሳኺ ብዙሓት ኣላሕም ኣጣል ኣእዱግ ኣፍራስን ኣግማልን ከምኡውን ንማሕረስ ይኹን ናብራ ዘድሊ ኩሉ ናውትን እውን ነይሩና ሓደ መዓልቲ እዩ ነይሩ ኣቦይ ነደይ ንዓይን ንኻልኦት ሰለስተ ኣሕዋተይን ብምሓዝ ዘመድ ንምርኣይ ናብ ካልእ ርሑቕ ዝበለ ዓዲ ዝወሰደና ኣብቲ ዓዲ ክንቅኒ መደብ እኳ እንተነበረ ኣደይ ገና ኩነታት ገዛናን ጥሬትናን ስለ ዘሻቐላ ሓደረት ንዓይ ኣብኡ ምስ ኣቦይ ሓዲጋ ናብ ገዛና ተመሊሳ تعالت يا غزي ما يرسعي مغنياتو كا بتدلهامت زخفتت اللي علت سلازخانس يكرتا تعالت يا غزي ما يرسع مغنياتو كا بري دلهامت زخفتت اللي علت سلازخانس عدي أبتا استملست الله معلتي حميمة كم زحدرت ملختي مسيونا تخونتات مستمعنا يو جزاك يوسدنا كلاتنا نابجزا تمليسنا ግናሞ ታይኹን ብህይወት እንተላ ኣይርከብና እያ ተጎዲኣ ፀኒሓትና ሽዑ እቲ ኩነታት ኣዝዩ ዘሰንብድን ዘፍርሕን እዩ ነይሩ ስምዒተይ ብኣውያትን ብንብዓትን ገሊፀዩ ግና ኣይዕገበንን ገፀይ በቲ ብዘይምቁራፅ ካብ ዒንተይ ዝወርድ ዝነበረ ንብዓት ተሓሲቡ ገዛና ኣደይ እናሃለወት ፍቕርን ብርሃንን ዝዓሰሉ ማሙቕ ነይሩ ታሪያ ግና ብርሃኑ ስኢኑ ጸልሚቱ ዝሑል ማይ ፈሲስዎ ከስከዝ እዩ ንኽትነብረሉ ዘየብህግ ዑና ኮይኑ ብቐድሪ ጸልሚቱን ዛሕሊ ናብ ውሽጢ ኣምዖተይ ኣትዩ ቆሪሩኒ ለካ ፀሓይስ ኣደይ ነይራ ሓንቲ ደራፊት ኣላ ኣብዚ መጽሓፍ የለን ስለ ቁሪ ገዛ ምስ ዝኾን ደርፊ ነገር ትግጥሙስ ኣብቲ መሃሉ ላይ ዝኾን ዝፈተኩሉ ነገር ቆሪሩኒ ቆሪሩኒ ቀትሪ ምድሪ እንቀጥቂጡኒ ቆሪሩኒ ቆሪሩኒ نابل زغسة حجنافتي نزحان حزن ولاديتي أبوشتي كرسي سلزا أتوى تنكي أكلاوين منفساوين حمام وينوني تبروه قصة أبكد معيني كم سئلي كتر النابلة تشكير تي لوهاتان فقران نتذكرني كد رخيبة نبعتي كعززكو كموحج ورد والزرابابي أبز عالم نبحتى يسترفكو مسيلوني بقللو خيب بداك عالكم زلسانان عنن استسابر البيت سجن الليل من مارزي حدقوا أي رخبكم ننحدناون كنت عبابد أي كعلنا ليتن كدرن سرحي قزابن مبكاين كوينو نبعتي مانتا نغنى بغلتيو معقورتي موراد يقوارسن عيسمون كل التسمون دحرت على واحد دينا نتوم زناسنا قلعو نبرا عزيو خبيد النغنى مسيو أبكوابينا حدقوا نتي سالنا يو حاليوتن فغرن ولا نيتنا كتكي زغير سب أي رخبنا سلازوخانة نايب علي وسانك وسط تجديدة كابجزا حزل كانت فا حفتي طعمي تحزب حلوف ألمو زبال موسيقينا سلا عديو زدارفو درفي طعمي زفتوال مني برقص أنا عديو ولاديتي بهيو تعالى قلت تزيمو يسحبني مثلني سيدي يزسكون كنو
عدي عدي عدواني كوانيتي تخونني عدي عدي دواني كوانيتي تخونني عدي معري وللا أعبياتني حزيلا عدي معري وللا أعبياتني حزيلا لهم عنتي أهلنا جزء عسرت شعاتها بسعنا لنا كلا يكفال مهانيوزي أبغى صالي سالسا يكفال إذا خمس إيه سلازم دامس أمني يغني اللي سناي على ربوع ورح حدار كل تشحن عسرت شمونتنا متمرت يقبل لنا قمنا جا نسرح له جزنا تخنا كلهم تمسلوا هنا 24 ساعات تزيل لهم مساحتهم ساعات دقائق سكندات راح تخنس أي سكندات شرفراك بإنجليزي غاية بعد مايكرو سكند سكيكاري قمنا جرب تنسرح له حريف يبين كم ناتي منت حدا indicator of success زبلو أنا جزيوس بخمي يحلفوا لحدا سوي زباحن جزاز عندنا لمثال لو من جوه أنا كابزو وجح زباحن كوه ساعات يكون دقيقة يكون سكند لي نايم حد زبلو كنت الله كل معلتي قد عني أي باحن مالتي وانا مخانا أبيني ساعات ترحت وانا معلتات سموناتهم يباحني مثلا نولو متمسنا جن لما عندي سكابنج هذه ساعات ندير له مثله عسرت حرين 3 ساعات ولا لا يتجن عسرت حرين 3 ساعات شعبينيا ديربا فرنجينيا طالانيا ده خميهم زغنا خبقول عالم بدوني بو يزغسرنا سرت حدا مالت حوش من ساعات 6 مساحه ساعات من قدري يعني 3 دقائق قريبو كازو وقح من دكاسي 10 ساعات وقحت يتلاعيله اشتندغنا مدابات اللوني እና ግዛና ይነባህን ይخبلكم ተል ግዛ ዘይ መምሃን ባዓሉ አጽቡቅ መላው ካመ መላኸቲ ግዛ xባቤ ተባህነላ አቤት ተፈላ ተቢልና ክልተ ሓታታት ይግባ ኣብዚ ሕዩ ዝረባ ይቀኒልይ ቴንክ ዩ ያው ድሕሪ ቀትር እንደገና ዳ ቀዲመ ሓምሻይ ክፋል ዝሓዘላ የዲያብሎስ ውጊያዎች ትብል በቋንቋ አምሓርኛ ተተርጎመት ካብ ናይ ግብሲ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተክርስቲያን ፓትርያርክ አቡነ ሽኖዳ ሳልሳይ ተተርጎመት بزعبا ديابلوس سيطان غاني كساع زبال نغرات توقع بطعم غرابي المسحابيا تيز لطفكو خندي سوي بو سلازري من فيسبوك اكاونتي ولا وحدات يكون انا كتر رغا ينبر قلتن بو وحدات يكون بطعم طقم مسحابي زقرمكم زي مسحاب مسيوتي بطعم يزتا اساسا عسراي كفل تماري عندها او كتما عدقرات እንዳ አቡነ አረጋውን አቡነ ተክለ ሃይማኖት ዝባል ቤተክርስቲያን አለው አቦኮት ናው ሰንበት ተማሪያ ስለነበርኩም ስማሐሉተይ ሰንበት ምታይ ተማየናስ ክንመራቅ ተለና አልማዝ ባል አንቲ ሐፍተይ ቀዳሚት ወሲያ አነ ኻላይ ወሲ በረከት ዝባል ሐዊ እንደገና ሳልሳይ ወሲ አነ ዛይ ተሸለምኳ መጽሐፍ ያፍቲ ቤተክርስቲያን ሰንበት ትምህርት መራቅ ለውና አይርሳን ሽዑብ ታሚ ፈራኝ ያለ በጣም መደንገጽ ሰይጣን خمسي دانين داولوس اجي فرع نبيل بيس نبرو سيطانن الفرو داولوس غانين ديله بودا طبي طنقالي دفترا ماركيتا عمي المصطفى ما حدا عمت ጎጃም ሄደ አደም ሐራት አሲራ ሊረና ደብረ ማርቆስ ከተማ ደብረ ማርቆስ ማለት ነው ጎጃም ዋና ከተማ በጣም የዘረግጸው ነው የረፍቱ ሱሬቱ እሺ ደፍተራ ደግመልካ ግዛት ይንግሱ እስኪ ወይ ከዓሊ ተብሎ سمعنا الصوم وجام همزي مشي بعد بص دقيمكم سي نتي نتوم وارديات تحلونا زلو كتلوهم ويفززوهم وعينهم عروهم نوصل عنده يلوم يرنا عندهم شعور فعلنا فتها يحيل نجاز خنا
መጥቃዕቲ ይገበር ዝነበረ ትደብረ ማርቆስ ማረሚያ ለመትዮም ነይሮም 45 ዓመት ዳሰነ እንደማው ሳይ ሹ ፌስቡክ አካውንት ለጥፌ ነይረ 4 ተጋሩ ማዕረጎም ኮሎኔላት እዮም ካብ 30 ዓመት ንላዕሊ ግልጋሎት ዘለዎም እቶም ሰለስተ ተፈቲሖም እዮም ሓደ ኣይተፈትሐን ነይሩ ዝሓለፈ 1 ዓመት ተፈቲሖም ሰለስተ ንራኸብ ኢና ኢምፐርሰን ምስ ሓደ ጥራሕ ተራኺብና ምስቶም ክልተ ብስልኪ ንራኸብና ሕጂውን ሓደ ኮሎኔል ካሕሱ ዝበሃል መድራያ ኣይተፈትሐን ገዲፈ ነይረ ኣይመቸወንን ረሲዐዮ ዳርጋ ፀገም ገጢሙሉ ለዝነበረ ድሕሪ ዝሓለፈ 2017 ዓመተ ምህረት ወርሒ ጉንበት ዳሃይ እዩ ሕጂውን ተኣሲሩ ዘሎ ዝተፈትሑ ክሳብ ሽዑ ግን እሱር እዩ ነይሩ እና ምንም ሳክት ስለንፈርሐሎም እምበር ከምዚ ብመሓርኛ እንታይ ይበሃል የባርያ መሽቆጥቆጥ ጌታን ፈጠረ ከምኡ እዩ ናቲንግ ሞር ናቲንግ ለስ የባርያ መሽቆጥቆጥ ጌታ ሰይጣን ዲያብሎስ ጋር ተፈሪሐሉ ወይ አደሉ ስለዚህ ይቀኒልኝ